هدف هلالي أول من البلدوزر. محمد موسى يسجل الضربة الأولى الهلالية في الدقيقة 6 من شوط المباراة الأول. صعد وارتقى وسجل هدف من عكسية كاريكا الملعوبة من أطر الطاهر، يدون الضربة الهلالية الأولى. محمد موسى يصل بأهدافه للرقم 10 في رولية المنافسة في الدوري الممتاز، ينفرد بصدارة الهدافين، 3 أهداف مع الهلال وسبعة أهداف مع فريق الشرطة القضائية. 6 دقائق مرت من عمر المباراة، محمد موسى يصل لمرمى عبد الله الزبير ويسجل هدف أول لمصلحة فريق الهلال. نشاهد في الإعادة كاريكا في الاستلام وتمرير الكرة، محمد موسى براسية يضع الكرة في المرمى لمصلحة الفرقة الهلالية. مصلحة الرابطة كوسي، خلص ابو عاقل عبد الله يسقط على ارضيه الملعب، يفقد الكره، تمر لمصلحه الرابطه، وهنا ياتي هدف التعديل. هنا جول، هدف لمصلحه الرابطه كوسي، ياتي لمصلحه فريق الرابطه كوسي. دربكه كانت داخل منطقه الجزاء، سقط ابو عاقل عبد الله، يلعب عبد الرحمن كاي الكره لمحمد عبد الله كول الذي سجل هدف لمصلحه الرابطه كوسي. نشاهد في الإعادة سقوط لأبو عاقلة، الكرة الملعوبة ومحمد عبد الله كول يضع الكرة في المرمى، يعدل النتيجة. غالي شيبولا يلعب لمحمد موسى داخل منطقة الجزاء، محمد موسى فكر في التصويب ولكن مرت بشة وعبد الله الزبير، كرة بشة، الهلال ثاني، هدف هلال ثاني من تمريرة محمد موسى التي صدمت عندما يحتاجه الهلال هذا اللاعب محمد احمد بشير بشار، وشاهد محمد موسى والانطلاق والتصوير، ولكن هنا بشا مر من عبد الله الزبير ولعب كوره كمل خليل الجاد في المرمى، او هو اللاعب رقم 12 عادل النين في مرمى هدف، ولكن بشا والجهد الاكبر والمجهود الاكبر لبشا ليسجل ويحتفل على طريقته الخاصه. شاهد محمد موسى وبشا في الاخر سقوط لاعب من الرابطة كوسي على أرضية الملعب. هدف سجل في الدقيقة 36 من شوط المباراة الثاني هنا في أرضية